الاخبار؟ اهلا وسهلا، تفضل. معلش والله، بس انا محرج جدا، بس كنت عايز، يعني كنت بس محتاج لي زي 20 جنيه كده بس، يعني من امبارح قاعد هنا وحالتي بالبلا والحمد لله. 20 جنيه؟ معلش. بس 20. ليه؟ هو محتاج. يعني معلش، انا عايز اعرف، هو شاب يعني؟ اما مسألة ما مسألة ال20، ال20 ما قروش، لكن هو شاب. انت عيان؟ يلا والله. عندك مشكلة صحية ولا فيك حاجة؟ انا ما عندي اي مشكلة والله. طيب، يعني لشنو يا اخوي؟ يعني انت شاب ما شاء الله. المسألة ما مسألة 20 جنيه، انا ممكن اديك ال 20، لكن لو كل شاب فينا بس مرة بضيقة قاعد شحن، فموضوع حيكون طويل يا اخوي. على الدنيا، انت بس عارف كده، براك ما في شغل. لا، ليه يعني؟ طيب انت ليه ما جربت انك تشوف شغل؟ ليه ما فتشت؟ بس انت لو عندكم شغل انا ممكن عادي يعني شغل، حاليا شغل. طيب. لا شغل. كده نحن ممكن نكون ساعدناه، لانه نحن البلد دي لو كل شاب فينا احتاج يا اخوي، يعني نحن لو اي شاب مننا احتاج مد يده، بلدنا دي عمرها ما حتنمو ولا حتنهض ولا حنمشي لقدام. بس انا ما عندي مشكله، شوفوا لي شغل انا بشتغل، ما عندي مشكله. عشان انت ما تفكري انه انا رافض اديه، انا ما رافض، لكن نحن عايزين نعالج مشاكل بعض. نحن شباب، لو مدينا يدنا لبعض احسن من ما نمد يعني من جيبنا لبعض. يعني نحن كونه نساعده افضل من انه نمد له مثلا 20 جنيه. ليه اديناه؟ بكره حيديك منه. شوفوا لي شغل والله، شغل يعني عادي، انا ما عندي مشكله. كده ممكن اشوف لك شغل، عشان بجد نكون نحن شباب وبنمد يدينا لبعض ونكون ساعد. ونحن بدل ما نمد لك 20 جنيه يا اخوي، حنمد لك يدنا ونكون كده ساعدناك، عشان انت بكره تساعد غيرك، وحنشوف لك شغل يدنا عشان انت بكره تساعد غيرك.